تقرير أسعار الذهب اليوم وتحليل أسباب الهبوط المفاجئ. شهدت أسعار الذهب تراجعا ملحوظا خلال تعاملات اليوم بعد سلسلة من الارتفاعات المتتالية خلال الأيام الماضية، مما أثار تساؤلات كثيرة حول أسباب هذا الهبوط واتجاه السوق خلال الفترة القادمة. تفاصيل الأسعار: عيار 24 سجل انخفاض واضح عن مستوى الأمس. عيار 21 الأكثر تداولا في السوق المصري تراجع بنحو 20 إلى 30 جنيها للجرام. عيار 18 فقد جزءا من مكاسبه الأخيرة. الجنيه الذهب فقد حوالي 200 إلى 240 جنيها من قيمته الإجمالية. أسباب الهبوط: 1. ارتفاع مؤقت في سعر الدولار عالميا بعد تصريحات من الفيدرالي الأمريكي تشير لاحتمال تأجيل خفض الفائدة. ثانيا، حركة بيع من المستثمرين لجني الأرباح بعد الارتفاعات السابقة. ثالثا، هدوء نسبي في الأسواق العالمية مما قلل الطلب على الذهب كملاذ آمن. تحليل فني سريع: الهبوط الحالي يعتبر تصحيح طبيعي في مسار صاعد، ومش بالضرورة بداية لانخفاض طويل، خصوصا إن العوامل الداعمة للذهب زي التضخم وضعف الثقة في العملات ما زالت موجودة، لكن على المدى القصير ممكن نشوف استقرار أو تراجع بسيط إضافي قبل عودة الاتجاه الصاعد من جديد. توقعات الفترة القادمة: استمرار التذبذب بين الصعود والهبوط خلال الأيام القادمة. احتمالية عودة الصعود لو انخفض الدولار أو صدرت بيانات اقتصادية ضعيفة. متوسط الأسعار مرشح للارتفاع مجددا بنسبة 1 إلى 2% خلال الأسبوع القادم لو استمر الطلب الاستثماري. نصيحة للمتابعين: الفترة الحالية مناسبة للمتابعة والانتظار قبل الشراء، لأن السوق ممكن يقدم فرص أفضل لو استمر الهبوط يومين إضافيين.